جاهزة؟ 1 2 3. والله صارف ومكلف وفراولة ومش موسمها يا نمس. خليني أمسك السيف معك. لا. طب عادي أنا أمسك معك؟ برضو لا، السيف ده قرار. طب عاشور؟ قدر. يا دنيا! خرب الكيكة، خرب الكيكة. مش مهم، خليه يلغوص، خليه. بس أنا مش فاهم أنت ليه كنت تصرف؟ يا زلمة قاعد باكل ومندمج في الفراولة لأني بحب الفراولة. تعمل بإيدها هيك. رح نموت، رح نموت هلا، رح نموت كلياتنا. ما رح نموت، خفيش، مش رح نموت. لا هيو دم، هيو دم مبين. دم. أنت من وين جيت؟ فراولة. أنا ما كنت متوقع حل ستي يزبط. حل ستك شو؟ ادهن مصاب بأي إشي سائل. ويفضل زيت زيتون، بتفك تزلط زلط. احكي يا زلمة، احكي من أول يا رجل. أنت كنت بدك حل علمي مش حل ستي. مش مهم. على العموم ألف مبروك حبيبي. خد خد هاي فراولة. كيف قلت لي؟ إذا قاعد أنا مندمج في الفراولة، أنت فاهم جوي بالفراولة، فبعمل هيك. أيوه فكت. كيف كيف كمان مرة والله؟ بعمل هيك.